الضيف حتى هو مثير للجدل في القطاع ديالو، حتى مثير للجدل اكيد. شتي الزوامل فين وصلوا؟ بعدا الحلوه. علاش باغا تعطي لي كل حلوه؟ وراه بانوا لي شحال هادي فايتين ضاربين لي الحلوه. Contre-attaque. يلا. هي قطع خويا. قطع قطع، انا بان لي شحال هادي ضاربين لي الحلوه. الميكرو باش ما يبسطكش رضا، قطع على خاطرك. وي. أعزائي الكرام، أعزائي الكرام. غادية غتقوال. دخلك الفقيه، دخلك تم الرند. اش دخلك؟ هادو راه كلهم جونبين، هادو كلهم جنابه، انت اش دخلك عندهم؟ عطيها الحلوه هو الاول حيت هو اللي مخلصها. حياني عليك ود الرينويه. تاكل حلوه، علاش؟ راه فايتين ضاربين الاخر الحلوه، الفقيه خاف لا ينوض يضرب ليه الحلوه. يا ديري اليوتيوب يا تحرقي. في الاول كنت غنولي شيخ. حنا دابا ولينا في السكر. الطرب الشعبي ونجاة عتاب. الله يشافيك السي الفيزازي. نشد عليك هذاك الميكرو ودوق ديك الحلوه بعدا اللي فيه. كول كول، هذا تيبان لي باك تيتلمس هذا. كول لك الحلوه كول. ولا فايت كاين لا دا. دوق بعدا الحلوه اللي مصايبينها لك. ايوا شتي، بصحه وراحه، ديري لك المحبه، شقا ديما تحبنا. العيالات كي دايره، شوف. هذه ما محبنا، يعطيك حبه في الحبه. الله يبارك فيك رضا. رضا كتعرف اكيد السي الفيزازي. عدمنا العار العار العار. لا حاشا. انا التراب ديال رجلي، ولكن والله ما كتعرفوش سي الفيزازي؟ كتعرف سي رضا؟ ها هما بغا يطيحوه في البي. تبكي من قلبي. يلا، عرفتي شكون هو هذا السي الفيزازي؟ هذا هو اللي تيبدا يقول لك يا خانزة القرصون، يا المقلقة، يا المسخة، يا هاديك. دوزيم. حول حاب عندنا حنا المسخات المطلقات، بداو يتفرجوا فيه وطلعوا ليه في القناة. شو كيدير؟ شو والله العظيم الا ضاربين ليه الحلوه ملي كان في السيلون هذا. عرفتي القصه ديال السيلون ديالو باش دخل هو ترعوا ليه الحلوه. ماشي، لا ماشي قلت واش، ماشي قالت لك سي العقاوي واش كتعرفوا معرفه شخصيه، واش كتشوفوا في السوشيال ميديا؟ يعني ما كتسمعش رضا والشينويه؟ لا، واش قلتي ما تنعرفوش؟ قرب الميكرو ليك السي الفيزازي. واش قلتي ما كنعرفوش حيت هو قال ما كيعرفكش؟ عمرك ما تعرف. هو كيفاش؟ لا لا والله نسحبو، قال لي السي القواده. حتى شي فيديو غريب معايا انك ما تتصفح السوشيال ميديا. والسيد راه تيتصفح السوشيال ميديا، راه تيتقرا القران ما تيشوفش التفاهات بحالك انت. فين ما كان شي زامل ولا كان شي ملقا تجيبيه لينا انت، هو هاد الاذاعه عندك. هذا راه السيد ديال القران، واخا تا هو دوز واحد جوج ساطات مزيانين، المهم راه فهمتي. ولي فينا. ويلي على الغميزه تورق ليا. وغاب خلاني ما نزيد. كل الحلوه وسير راه في راسنا، ضربوا لك الحلوه شحال هادي. الشعبي ونجاة عتاب. كيفاش يتعاطى؟ كملي. جا كيطلع. عرفتي شنو هو؟ قالت لك هي تيحطها هي هو السطل واللي جا تيطل. في السر الفيزازي. لا، هي واخا حاجه كتكون ماشي مجالك بحكم اننا في السوشيال ميديا. المشكل بان يدخلوه صح، خصو يعرفوا هاد خيتي هادي والله تقواده بالله بغات. لا تا اخوتي، ما فتوش غير راسي، حنا جوج تكوين عصابه اجراميه. والسيد هذا مختص في الدين وهذا مختص في التقحبين وانت مختصه في الشوهه، ولاش بغيتي تعرفيهم بيناتهم؟ وانت اش بركك مع هادو؟ هادو راه كلهم جنابات، هادو راه تسلم عليهم تعاود الوضوء. مسكين في امور دينيه. ها. امور دنيويه. دنيويه. اللهم قوي ايمانك. دين. من طريق الله. ناري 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 ناري. قال لي الله يدينا طريق. بزاف الحوايج اليوتيوب، شوف اليوتيوب راه ما يمكنش يطلع عليك كلشي. دابا انت ماشي غير اليوتيوب، انت راه درنا التيك توك طلع علينا، درنا اليوتيوب طلع علينا، درنا الفيسبوك طلع. درتيه في الكابينه يطلع لك، درتيه في الحمام يطلع لك، درتيه في XXL تا هو يطلع لك. الصحة والراحة، تستاهل الكركاع. ساهل القرقاع، ويلي على القرقاع. يا الكركاع غالي عليك. هي باينة فيك فايتة امرأة. ايوا هناك الله بلا ما تعذب. يا ضنا رباطه. استاذي انا في مواقع التواصل الاجتماعي انت ولا رجل دين وانا كنتبع. تا شكون هو ذا القجع؟ وتيشبه لي انا نسحبها القجع. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لي توقع في عوكاشه. نعم. وانا كتعرف. وتيعارفك انت، علاش ما يعرفكش؟ والتريكه ديال الشوه شوهتي العالم كامل. والنهار شنا هاد الاذاعة ما كاينش شي ديوتي ولا شي مازوسي ولا شي قناة عندك ديال بورنو. عجباتك؟ انا في مواقع التواصل الاجتماعي كما كنشوفوا كاين مجموعة ديال المنصات، واحد تيبغي يبغى. بغيت نسولكم دابا، بانت لي هنا حفلة راس السنة، ولكن هذا في واحد الفيديو دوت الشينويه قال لهم انا ما كنتش مشيت لعونات وما تنحتفلش براس السنة. ودابا اش تدير هو القحبه دابا تاكل في la graisse؟ ها ولا ملي غتاكل الحلوة غيضربوا لك الحلوة. هذا راه باين، هذا شو عويناتو هذا، والله ما يزقل لك الحلوة. والاجتماعي ما بين الناس اللي بانوا في 2023 بواحد الطريقة. لا خويا، ماشي 2023، سمح لي. بلاتي بلا. ماشي في 23، اسمح لي. وفين؟ دابا انت جيتي سلمتي على السي العقاوي بالايد وهو ما سلمتيش عليه. حيت زامل. وعلاش؟ هو كان عليك ما تسلمش، هو ماشي فرض كفاية. السلام عليكم فرض كفاية غتقول لا، ولكن خلات لوطو. ها السيد راه هو قالها لي وعاقب راسو بانه مجونب، يعني اذا سلم عليه غيكسر الوضوء. وهادشي كيفاش دابا القضية كاينه، هذه هي اللي المهم راه هو في راسو، راه المهم اعترف دابا هو ما كيخنزرتي فيه، راه نتوما بجوجكم مجونبين، زيدت عليكم حتى هاد القجع اللي هنا. لا، علاش سلمتي على السي العقاوي ما سلمتيش على السي رضا؟ شفت فيها واحد ما سلمتش فيا، انا عرفت. لا. لا يصافح النساء ولكن يجالسهن في البرتوشي. لا إيه، الشي كاين الفزازي. ها انت مريح ليا مع المجونبين، راه قلت لك من قبيلة مجونبين. ها تبقى يشوف فيه دابا الفزازي ما تيشوفش ليه في وجهه، هادي تيشوف لها في الطرف، ها هو هنا تيبان ليه تيشوف الطرف هذا، وعاوتاني تيشوف هادي هنايا، يعني تيشوف هادو واش مسلكين ولا لا. واتقى ربك. صراحة غريبة سيدي. علاش دابا هذا؟ حيت سميتنا رضا والشينويه وهادو حيت ما عندهمش الدف. دف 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 دف، والله الا الدف بالله ما فهمش الدف هذا. OK، خليه هو يجاوبنا على هذه القضية. واش شفتي ان تسليمتك اللي سلمتي على السي العقاوي من دون هاد الجماعة اللي جالسين بانت لك انها معقولة؟ السلام عليكم. سلم على الجميع زيد. اييه. المصافحة. صفح واحد لانني اعزه واقدره وكنعرفه، لكن الاخوان ضرب لي ضرب. شو هو دير الكلب باش يدير الحلوة؟ شو هادو هو الشين واش باكي يدير الحلوة؟ شو وتيتفطاح. ولكن في الدين وفي الاعراف لا، هو كيف ما قلنا. وقهرتيني دابا، ودابا هي ولات باغا توريك الدين وباغا توريك الاعراف وباغا توريك التقاليد وباغا توريك المحبة. وشوف اصحابي السفهاء. لا واخا ما فيش مصافحه، هو قالها لك. بغيت نصافح الناس اللي ارتقت لي عليهم، ما بغيتش يصافح الزوامل. مالك تبقاي تكتري عليه حشومه. الواجب هو قراءة السلام. ولكن واش كتشوف انها زعما كاينه من منطقية ومن حنا المغاربة معروفين بالصواب وهذا؟ حنا المغاربة معروفين بالتفاهات ومعروفين بحال هاد الوجه هذا، وما كاين ماشي المغاربة كاملين، كاينين المغاربة اللي تحية خاصة، اما هادو عم صحاب كرواسه. خليهم واقيلا خاف من الناس في السوشيال ميديا ينوضوا ليه يقولوا ليه سلمتي على رضا واش هو ما تيعرفش. اذا بهذه المناسبة السعيدة كنتمناو لك ايضا سنة سعيدة، وكنتمناو لك شوف من الصباح هو تيقول لها راني ما تنعترفش بسنة سعيدة، وفي الاخر باغا ترجع ليه سنة سعيدة. والله تمريحه مع لوط بالله. شي هادو هما قوم لوط، هادو هما اللي غضب عليهم سيدنا لوط، نبي الله لوط، هما هادو هما اللي غضب عليهم، وهذا اللي مريح معاهم راه تا هو المشكلة. المهم اسمع، سنة راس العام وسنة ديال كملتي مع شوف تيفي، من راس العام شنو ما نقولوش في سنة سعيدة لا يجوز. الله يرحم الوالدين، عمرك شي نصراني جبد لك الطابله ديال رمضان وصورها وقال لك ها كيفاش تنحتفلوا حتى حنا معاكم؟ عمر شي نصراني جاب شي عيد الكبير ذبحو وقال لك انا عمر شي نصراني صام معاك في رمضان؟ ومالكم فيكم التناقض وتابعين ليا الغرب. هو كيهنيونا شحال اللي كيعرف النصراني كيهني. وراه تيري تتعرفي النصارى، بحال واحد الدري والدرب غادي بموطور ودايز من حدا واحد الدري وتقول لي انت مالك سايق الرونج، ويقول لي انا عندي موطور، انت اللي تتركبيه في الرونج تتركبيه فيها اخبار فراس. الله يحافظك، الله يحافظك ديال الفيزازي، يعني حتى واحد ما عمرش واحد ما ذبح معنا الاضحية، حتى هو شارك معنا الافراح ديالنا، لاش حنا غنشاركوا نشاركوا مع الافراح ديالو؟ الله يرحم الوالدين. ولكن حنا ديننا الاسلامي عاد السؤال ديال تتقول حنا، يعني هادي ابلانطو، كاينين ناس اخرين تيغسلوا لها دماغها هنا باش تعرف راه كاينين اللوبيات. حنا المسلمين نعترف بجميع الأديان. دابا بغيت نعرف هاد المسلمين هادو، سمحوا لي تنقطع وتنهضر. دابا قالت لك المسلمين، فاش مسلمين؟ هو في راس العام شاد قرعه ديال البلاك تيقرقار مع راسو، ملي تيتقرع تيقول استغفر الله. تيفسري لي، تيفسري لي اش من راه علمانية هذه عندكم. جميع الأديان نعترف بهم أكيد. لا فرق بين أحد من الرسل. وهذاك ما تولد سيدنا عيسى. ها ضرب لك حبول بونت، تتعرفها البلاكو والفلاك سبيسيالو والطويسه. اما نهار زاد عيسى كان هنا. هما كيحتفلوا حتى دابا حنا المغاربة. ورا المسلمين براسهم كما غيقول لك دابا المسلمين المسيحيين براسهم ما عارفينش عيسى انت تزاد، بقيتها تعرفي انت. واش يجوز او لا يجوز اننا نشريو الحلوى ليلة راس العام؟ ولا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز. المغاربة مع احترامي للمغاربة كاملين مساكن تيفرحوا وليداتهم بالحليوه. اذا لا يجوز. كلشي لا يجوز. واش كاس بالحليوه ضاربين لك الحليوه، اسمع الرابور حليوه. لا ما جاوبتينيش السيدي زيد، انا جاوبني غير يجوز او لا يجوز. لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز. اش بغيتي مثلا يقول خشالك في كرك، راه قال لك لا يجوز. واحد النبي اللي هو على راس العين الذي اؤمن به وهو عنده ابن الله او هو الله اصلا. ولا نحتفل به. استغفر الله واتوب اليه ولا حول ولا قوة الا بالله. سمعت اش بغا يقول لك؟ راه هما دابا في هذا البوناني عندهم تيقول لك بان عيسى ابن الله، وكاين شي وحدين تيقول لي ابن الخطيئة. وانت فين باغا توصلي؟ هذاك التالوت المقدس ولا نحتفل به الله، كناكلوا الحلوة وكيصوروا وليداتهم مع هذاك. تتمرقيش دابا. تيلبس Papa Noël على العام كامل هو مقود عليه، العام كامل ما عندوش، العام كامل هو تيشخر تيتسنى حتى راس العام يجيو اليهود عاد باغي يترزق الله، يترزق في العيد ديال الكفار. ما سمعتيش حتى القول ديال عمر بن الخطاب رضي الله عنه اشنو هو قال؟ اجتنبوا اعياد اعداء الله، اجتنبوا اعياد اعداء الله، فهمتي؟ اجتنبوا اعياد اعداء الله، يعني حنا ما خصناش نحتفلوا بهذوك اعداء الله، والله اعلم. خاصك تفهمي هذا الشيء هذا، ماشي تيا Papa Noël غيلبس اللبسه غيترزق الله غيبيع الحلوى مون pâtisserie مون هادي مون هادي، ورا العام كامل خصو يترزق الله ويجي حتى لهاد النهار هادي ترزق الله تيبيع parasol في البحر هو. وشكون اللي قال كيمنعوهم؟ غير هي كتقول اذا اذا عندها علاقة بالمولد ديال اذا في الدين لا يجوز. ما جاوبتينيش دابا انت. وراه جاوبك ازبي، راه جاوبك، راه قال لك لا يجوز، راه قال لك لا يجوز لا يزوج لا يزوج. اش بغيتي يقول؟ يجوز. شو هذا كيحداك حتى هو كيداير بحال راسو، داير بحال الحجرة ديال المحافظة. لا يجوز، لا يجوز، حرام ومنكر عظيم. سمعتيه؟ سي الفزازي خونا رضا عزيز عليه الذهب، تيدير الذهب. وراه خديجة راه هي الكنبوشيه هذيك، هز عليه يدير الذهب، وانت بكرك ما عندكش الذهب، هو عنده الذهب، والذهب راه حرم على الرجال، حرمت الزنا على الرجال. بزاف حرام. لا ما تقولي لا، شنو كيقول الدين فاش؟ واسمع، هو قال لك حرام، هو براسو قال لي حرام. وقول لي انت السي الفقيه. ومن القران واش حرام ولا شنو كيدير الذهب للراجل؟ تعطينا من السنة ومن القران. اش جاب السنة اش جاب القران؟ راه بحال بحال. السنة راه هما حافظه القران، اشنو هما؟ اودي المبوقه، اودي بحال تقول ضاربه جوان. هذان حرام على الذكور من امتي حل لإناثها. سمعتيه؟ علاش؟ شنو الحكمة؟ الرجل خشين والمراة انوثه. المراة يمكن لها دير الزينة. ملي كانوا عيالات ديال الرسول وعيالات ديال المشركين والعيالات ديال كانوا تيديروا الزينة، وما كانوش يديروا الرجال. الرجال كانوا تيديروا ال moustache ويديروا اللحية وتطلع العود. هذيك هي الحروشيه، تيكون خشن، ماشي بحال هذا ملس ما عطاش من قهوة تيجلس. الرجل ما يديرش الخوتمات والسلسلات هذا الشغل ديال واش بصح الا دار الراجل؟ تسمع اش قالوا هاد الشينوي؟ قال لي سمعوها الرجالة. وعلى حتى شنو هو فاطمة بنت الحسين ولا شنو؟ شنو هي اليس انت ولا ها هو القواد؟ ها الزوامل هادو هما الزوامل هادو هما اللي ناض تزوج لك بوحده وقال لها حقا نديرو العرس، جايبين ليا هذيك سميتهم هذيك اللي تتغني ديك الصحراوية، باكين تيغنيو ويضربوا غدا ولا بعد غدا يتفاصلوا، وهو الشينويه وما صدقتيش طلعتي زامل، تنوض مرتو تا هي ولا واش ديتك مع وحده، ويبدا عليها تا هو يا بنت المطوطه يا بنت المسخه يا بنت الخانزه يا خانزه الكيلوط يا خانزه السرم. هذا ديال المحتوى، هذا المحتوى ديال القلاوي. تنقص من داك الرجولة. لا لا لا، نقول على ان هذا من خصائص النساء، وفي الحديث الشريف لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء ولعن الله المتشبهات من النساء بالرجال. خصائص المرأة، خصائص المرأة في لباسها وزينتها. ومشكلة ومع من تتهضر سي الشيخ، راه تدخل من هاد الودن وتتخرج من هاد الودن. ما سمعتيش يقول بصح بصح. ها الاخرى كانت تهضر معاك وتلفتت فيه، دارت فيها وين نزال هذا. كمل. الله يهدينا، وراه غيبقى يدير الحرام، غيدير ال tatouage في زكو هذاك. انا عارف دابا حرام، ولكن انا تندير النقره الصفراء مشله. دابا ولات النقره صفراء ولات مشله. والله يعطي لبوك الشلال. شله شله. اليوم تنشوفوا المغاربة كلهم محتفلين، غير انا كنتمناو يكون احتفال مسالم بدون تاش تقول السي بودريقه؟ تاش تقول؟ استئناس الدماء، بدون حوادث سير، بدون تعاطي المخدرات، بدون، لان اليوم راه كنستناو تنقولوا السلامه، لان العدد ديال الحوادث السير كترتفع اليوم من جراء هذا الاحتفال. اذا نعم الاحتفال، بغينا نحتفلوا. بغيت تحتفل وسير جيب الطلبة، بغيت تحتفل وسير جمع الفلوس وسير المدرسة ولا سير السبيطار. هذوك الناس اللي ناعسين في السبيطار دير لهم شي حفلة، وهذوك الجار العجازه سير دير لهم شي احتفال، وهذوك الناس اللي في السجون سير دير لهم شي احتفال، وهذوك الدراري اللي ما تيقراوش سيروا ديروا لهم احتفالات في المدرسة، اللي بالكم تقروا في ولادكم في مدارس خاصة ومخلين ولاد الشعب واكلين العصا باغيين نديروا الاحتفال. شو وجه الماحيه؟ شو الغلاء وكلشي تنستناو غير يضحك. الغلاء وكلشي بغات تبرد بيرات ولا والغلاء راه شكون اللي دايرو؟ راه دايرو بحال وجهكم، راه بحال وجهكم ملي وليتو تربحوا في اليوتيوب الزبابل ديال الفلوس، وتربحوا في انستغرام الزبابل ديال الفلوس، وواحد مسكين ما عالم به الله. وكتي انت كيفاش باغي تحتفل؟ انت شو كيداير هذا؟ شو نحلف عليه تضرب بربوقه. ماشي غيشحوا نهار راس العام الطلبة الخاص ولا ما بقاوش. شنو دابا نشحوا العام كامل غير اليوم ما نشحوش هذا؟ خصنا نهضروا على الاسلام من الواقع، انطلاقا من الواقع. ورا الاسلام من الواقع، ورا حنا بلاد السمية ديال الاسلام. واش تتقول لي الاسلام وتتباع فيها الشراب؟ تتقول لي بلاد الاسلام وتتباع فيها الحشيش؟ تتقول لي بلاد الاسلام وتتباع فيها البوفه؟ تتقول لي بلاد الاسلام وحيدت القران من المدارس؟ هذه هي بلاد الاسلام. وترى بلاد لوط هذه. الواقع يقول بان هذه المناسبة يكثر فيه الجريمة، يكثر فيه حوادث هل تمشي معايا مزيان؟ واذا يجب ان يقف هذا. يعني خاص هادشي يتوقف، ما خاصوش يبقى غادي فيه. العزيز حتى هو لو نتعاطى الخمر والمخدرات شنو غتكون المآل ديالها؟ اذا نحن مع المغاربة يحتفلوا حتى الاحتفال بالسنة الهجرية. دابا كيجي هذا الشيء مزيان. وشوف دابا كيفاش مطلعين على الفقيه. الشيخ كيجي ضحكوا زعما، خليه يهضر، ها هو ضربنا عليه البوز دابا، والفيديو درنا لي بيه طوندوز. تضرب لها في يديها بحال هذيك، بحال مريحه حدا قردة. والله الا تجمعتوا ولاد القحاب. دابا اذا دابا دخلتوا تقولوا تسالموا تعادلوا. لا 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 ما تقدرش تسلم عليه، لا ما تقدرش. سمعتي علاش ما يسلمش عليه؟ لا سلم عليه حيت هذا فيه الجنون ولد القحبه، شبعان جن. علاش مبغاش تسلم عليه؟ شو هذا كيفاش داير فيه؟ ما قد سعدتي فيه حتى راز. نقيشي نقيش هذا، ضربوا ليه الحلوة شحال، ضربوا ليه الكاطو، فهمتي؟ ضربوا ليه في عوكاشه، ليه سرحوا ليه القادوس. اش باغا تكمل ليه تضرب ليه المرطوب؟ يطول لي عمرك، يطول لي عمرك، طول لي عمرك قال لك. من الحناك. وشوف لي الاستاذ كي من اسمع الحناك كيترع، شوف شو كيتسرع، شو كيحط يدو. قال هنا عاود طلق فيك 200 سنتيم 20 سنتيم تتزيني. شوف دخلناك بالله ديما دايرة بحال هذيك الصوته. والله يهديك رضا، والله يهديك. ونوض بوسو، والله غندرني لحيته. تنوض بوسو تضرك شعرته. لا بالعكس، انا الطراب ديال رجلي وهي الشرف تلاقيت معاها راه في الدين. فقهت منه وعرفت منه بزاف الحويجات اللي قريتي من عنده السلكه. يمكن على كلامه وعلى الهضرة اللي قال، يمكن بسببه نمشي الطريق ديال الله، وبزاف الحوايج نقصوا، وبزاف الحوايج. حنا غنشوفو، غنتبعو الكذاب حتى لباب الدار. غدا غنلقاوك ناعس معاه. انت فهمت. واللي الشرف وقسما بالله. برد حتى هاد الهرم ديال الدين وهرم زوين. استاذ، دابا بعد هاد الجلسة العائلية تقدر تقلب ان شاء الله، لان كانت انا ما تنحسبهاش عائلية، انا مطلع على الزامل بوكم انا. تعرف تقلب على المحتوى ديال الرضا والشيويه وتقدر تقلب. او ما عرفتيش المادة، تيدير الصباغه، تيدهن الصباغه، تيدهن الصباغه بيضاء blanc blanc. ما مشيتيش منورة. انا غتقدر تتبعو راه ديال رجلي تبعو تصنت الكلام وطير ما بيطلعوش اللي وقعوا لي انا في اسبانيا. كنت في اسبانيا وكان عندي جوج ديال الخدامات تباو بالقمر القمر القمر القمر، وصيفطوا انا عند واحد، وصيفطوا واحد القرية بعيدة، وباش انا يبعدوا على القمر على الكازينو سكنتو مع الامام اللي تيصلي في ديك البلاصة، جامع صغير. قلت له عافاك عندك دايمي وعندك هادي يلاه الفقيه وترجل معنا، قال لي سير تهنا. مشيت 3 شهور رجعت كونتروليت كيقمر معاه، لا دخلت عند الفقيه ما لقيتش التلفازه. قلت له مالا؟ لقيت الفقيه تيقمر، انا صيفطو يعتقو ساعة. شي كيفاش يطيحوا بالدين، شي كيفاش يطيحوا بالفقهاء، وكيفاش تيستهزئوا بالدين، وكيفاش شي كيفاش هذا عاق به وبدا يضحك. هذه نكتة، هذه دبر عليها نكتة فكاهي محشوماش طيح بالدين وبالفقيه، لقيتو تيقمر، نعلة الله عليك. هذه هي ديال الفقيه اللي كنتسناو براك تدخل الجامع بلغتو. ما تخليناش بك اسيدي ذاتي خويا، انت دخلتي لنا في، عرفتي دخلتي لنا دخلك في المصاصب في كلشي، ولكن انا عجبني الحال انك كتبتي ليا خويا وليدي اللي رضا، تبارك الله عليك. والعمرو. شكرا لك، ونتمنى لك سنة سعيدة ونتمنى للمشاهدين ديالنا سنة سعيدة. الله عز وجل. وباغا طيحو عاوتاني في هذاك القالب ديال سنة سعيدة، راه ما يطيحش لك هذا، راه فاهم شوية واخا واش لاعبي، المهم راه فاهم. اسمع هذا اش غيقول، اسمع. أن يحفظني وإياكم ويحفظ جميع المغاربة وجميع المسلمين من شر ما خلق. أسأل الله عز وجل أن سمعتيه اش قلت لكم؟ الله حتى باغا تقولبو، بغاتو باش يقول سنة سعيدة. وشوف هاد اللوطادو، ماشي لوطادو مريح مع الرباعه ديال الشلاهبيه. قناة سعادة الدنيا والآخرة. يا ربي امين. بدا الفقيه تا طلعتي تا مشرمل، قال لي avec moi قولبوني انا معايا انا. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. أجي تسافر، أجي تسافر، يلا تسافر مع رضا. يلا بوس بوس بوسو بوسو. لا لا رضا تسافر مع خوك. ما يقدرش يبوسو الشيخ، تعرف هذاك الشيء خطير عليه. واش غنقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل في هذا الشيء هذا اللي ولينا نسمعو ولينا نشوفو. ولا اله الا الله. فاطمة الزهراء تتجمع مع المثليين والشيخ العلامة الفيزازي ورضا ود الشينويه، ونعلة الله عليكم الى يوم الدين. هادشي اللي غنقول انا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء. وما تنساوش عاد طالبين منكم 3 الحوايج: like، abonner، وشي تعليق زوين. السلام عليكم.